مدينة اسطنبول، المدينة اللي لو زرتها مرة هتحب ان انت تزورها 1000 مرة. فيها حاجة مميزة ما بتبقاش عارف ايه هي بالظبط. يمكن مزاراتها الكتير المتنوعة ما بين سياحية وتاريخية ومناظر طبيعية، ده اللي حاولت اعرفه في اليومين اللي قعدتهم في اسطنبول. الحقيقة ان جولتي كانت سريعة جدا، ولكن اللي اكتشفته ان انا حتى لو طولت ما كنتش هعرف اكتشف كل الاماكن في مدينة اسطنبول. وده اللي سمعته من أصدقائي اللي أصلا اتولدوا وعاشوا في اسطنبول، إن هم لحد دلوقتي بيكتشفوا أماكن جديدة ومتنوعة. ده غير إن الأجواء هناك ساحرة جدا، ما بين الموسيقى والفن وبين الشوارع والأجواء والمطاعم، كل حاجة فيها مميزة. الجانب الأوروبي بيختلف عن الجانب الآسيوي، وكل منطقة فيها حاجة مميزة وفيها أجواء مختلفة. واللي بيساعد اكتر في اكتشاف مدينة اسطنبول ان شبكة المواصلات بتاعتها سهلة جدا. مجرد ما بتعمل الكارت بتاع اسطنبول بتقدر تستخدمه في العبارات وفي الترامات وكمان في القطر الاندر جراوند. طبعا جولة العبارة من اكتر الحاجات اللي انت لازم تجربها لما تروح هناك. طبعا من اهم التجارب اللي لازم تجربوها هي ان انتوا تركبوا العباره وتروحوا من اوروبا لاسيا عن طريق العباره. هي انا خدتها من ميلونو لحد اسكندريه، فكده انا رحت من اوروبا لاسيا. احنا النهارده موجودين في منطقه اسكندر، ومعايا طبعا بيسان وهي التور جايد بتاعت النهارده. صحيح. عشان هي يعني متخصصه في اسكندر، هي بتحب الجانب بتاع اسكندر. صحيح. فاحنا جينا لجامع وهنحاول نعرف عنه اكتر مع بعض ونشوف ايه هو. المسجد شكله حلو جدا. اوكي، احنا اليوم في جامع والد السلطان، هو احد اشهر جوامع مدينه اسكندر. المسجد ده اسمه والد هانم، وهو معمار عثماني. ايوه، اتعمل سنه 1710 وهو واحد من اهم معالم العماره العثمانيه في اسطنبول، وخاصه في منطقه اسكندر. يعني كل الناس اللي بتيجي هون على منطقه اسكندر لازم تيجي على جامع يني والده. فيا ويني يعني جديد، فهو يني جديد. طبعا في مسجد تاني هو المشهور اكتر. أيوة. اسمه مهرمة. ايوه، بناه المهندس معمار سنان، وهو واحد من اهم اشكال العماره العثمانيه في اسطنبول. وجامع مهرمة هو جنب، يعني هو بنفس المنطقه تبعت بنفس منطقه اسكندر، بنفس منطقه الاسيوي، ولكن هو جنب جامع يني والده. بس اللي بناه هو معمار سنان، هذا الجامع مش معمار سنان، الثاني هو. فالفكره طبعا ان اسطنبول مليانه مساجد يس. ومبدعين فيها. أيوة. المساجد الموجوده يعني كل مسجد بدخله ببقى مبهوره، وهم محافظين على طرق العماره بتاعتهم لحد دلوقتي. هتلاقي المساجد الجديده بتتبني بنفس شكل المساجد القديمه. صحيح. فدي من الحاجات المبهره، وطبيعي انه هتلاقيني بدخل مساجد كتيره، وده عشان فعلا مساجد هنا من اكتر المزارات المبهره في اسطنبول. صحيح. جامع معمار سنان. معمار سنان جامع هو اسمه مهرمة، ولكن اللي بناه معمار سنان. معمار سنان هو أشهر معماري عثماني لكل، يعني تقريبا أغلب المناطق الأثرية الجميلة هي اللي مصممها هو معمار سنان. فالاسم علم جدا ومشهور جدا في التحف الأثرية اللي عنده والتاريخ الأثري اللي بيصممه معمار سنان. صحيح.
اللي اكتشفته كمان ان الفيريز عندهم انواع مختلفه من الفيريز اللي بتروح من جانب لجانب، وانت حسب المنطقه اللي انت هتروحها. فالاول بتسال مثلا انت عايز تروح اوسكودار، تركب مثلا من ايمينول وتروح لاوسكودار. دلوقتي احنا رايحين لكاباتاش عشان هنروح لشارع مشهور جدا في اسطنبول. دلوقتي احنا رايحين تقسيم، رايحينها من منطقة كاباتاش. فالفكرة بقى ان هو تقسيم عشان تروح لها انت بتطلع جبل، في المترو نفسه التصميم بتاعه مجهز ان هو كأنه طالع جبل، فشكله غريب جدا. الحقيقة افتكرت حاجة مهمة، ان انا زمان كنت بتفرج يعني انا كنت بتفرج على برنامج خواطر، وافتكرت جملة سيزونيار وهي معناها حلول. فالمكان اللي احنا راكبينه دلوقتي يعتبر حاجة من الحلول يعني اللي بنتكلم فيها. هي محطة واحدة، انت تروح من هنا لهنا محطة واحدة، لكن الفكرة فكروا ان ده جبل ومطلع والموضوع هيبقى صعب، فعملوا الحل ان هم يعملوا مترو مخصوص يطلعك من هنا لهنا، فدي حلول. ميدان تقسيم أو شارع الاستقلال دول مسميين لأشهر شارع من شوارع مدينة اسطنبول اللي معروف بالشوبينج وكمان بالجولات الحرة. هتقدر تروح وتستمتع هناك بجولة حرة وتتعرف أكتر على الشوبينج هناك عامل ازاي والأسعار. والحقيقة إن الأسعار في الوقت اللي أنا روحت فيه كانت مناسبة جدا. ومن شارع استقلال تقدر تطلع على منطقة تانية مميزة فيها برج جلاتا. برج جلاتا من أشهر المزارات السياحية الموجودة، بس للأسف عشان تطلع على البرج هتاخد طابور طويل قوي، ممكن عشان ده موسم سياحة، لكن لو رحت في وقت الدنيا هادية فيه تقدر تطلع فوق. وقت الغروب في اسطنبول وقت مميز جدا، والحقيقة ان حضرته من كذا مكان، وكل مكان كنت بشوفه بشكل مختلف وجميل جدا، سواء من فوق كوبري او لو انت على طرف من اطراف الباسفور هتستمتع جدا بالاجواء بتاعته. ودي كانت رحلتي في اسطنبول اللي انتهت بسرعة. اتمنى ان انا اكررها تاني وازور اماكن اكتر واكتشفها. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. اشوفكم في فيديو جديد. سامباي جومبا.